عليكم الاخوان، بلاصتنا كتواجدوا بالضبط فين؟ في الطرانكات كايز، ما بيا ما عليا مع صور هاد الدرب. وانا جبر واحد السيد هنايا خياط، ها هو كيخيط اللبسه الدرب بحال اللي بغيتو. هادو بيدهم كيعملوا صحاب المواطن عندي ديالي، ها واعرة وحسن ديك ال pièces اللي كيتباعوا كيجيو من كازا. هادي شي حاجة عندك وصافي. هادي بالسر، عرفتيني عمي ديالي، كطلع بالسر اللي ما كاينش اللصاقات، كيمشي. المهم اي حاجة كيخيطها هكا صادوره تعاود، كيخيطوا اللبسه الدرب بحال عمي ديالي. ها هما عاود صحاب الصياده، عاود هكا صادور الدجاج كيخيطوا، كتبيع وطبيعي كتخيط، كتبيع وشرا عمي ديالي. اللي بغى شي حاجة انت مرحبا بكم، عنده جا الطراكات. المطر. صحاب المواطن، ها هي كاساتورا واعر. هاي النمرة ديالي، قوله عطينا النمره، التليفون 06 زيد 02 52 28 شحال 67 في الاخر. ومرحبا بكم عنده جا في طرانكات، والسلام عليكم.